نختارون على الأوراق العامة. مثلا لا، مثلا واحد محكوم 20 سنة، طلع هيك على جوارته هذا 20 سنة مثلا، صار له بالحبس شيء 7 8 سنين أو 5 سنين أو 6. خانته شو مثلا إدلب، خان شيخو، ريف حماه، اللطامنة، تلبيسة، هدول يروحوا يسحبوهم. شلون؟ يسحبوهم شيء الساعة 3:30 4 بالليل. بالضبط شلون؟ بالضبط شلون؟ فوتوا لعنا كل واقفة جالسة يعني وشك على الحيط، 10، 11، 15 مثلا رقمه، 7 مثلا، 5، بيسحبوه قدامه ماشي. هن طبعا يكونوا مسجلين عندهم الأسامي. ايه عندكم محكمة يا ابني، يلا اطلعوا. 3 بالليل؟ ايه 3 بالليل، بس فوتوا شي 15 واحد لعنا. العميد والعقيد واقفين برا على الباب. ايه بيسحبوهم، ما برجعوهم. ما بتعرفوا عنهم؟ ما بنعرف عنهم شيء. شد العدد كان معكم بالمهجع؟ أنا كان عندي يعني هذا المهجع بقد تقريبا الغرفة هي، كنا شي حوالي 27 واحد. كنت بالأحمر؟ ايه 27 واحد. في أسماء ناس كانت معك بالأحمر بتعرفها بتذكرها؟ كانوا أكثر شيء يعني حسن من درعا. درعا. ايه. في أسماء ناس حفظتها؟ أسمائهم؟ ايه. في أسماء أنا حفظان كم اسم. اعطيني. من درعا. مثل مين؟ محمود فوزي. محمود فوزي. ايه. عهد وليد قزاوي، أحمد قالب الجباوي، هدول كلهم من درعا. بحكي لك هذا من جاسم، من نوى، من الشيخ مسكين. في من اللهم صل على النبي، من تلبيسة عمر محمود يحيى كان معنا. ايه. في ناس من اللي أخذوهم ما رجعوهم أسمائهم، بتعرفوا؟ لا ما بعرف أسمائهم. شلون يختاروهم عشوائي ولا يقولوهم بالاسم؟ لا، بفتح الباب معه تقريبا هيك مثل الورقاية، ورقاية هيك صغيرة مكتوب عليها كم اسم، بس ما بقول لهم بالاسم قدامنا. 10، 11 مثلا، 15، 7، بسحبوهم كلهم.